الحمد لله رب العالمين هدانا للإسلام وفرض علينا الصيام وعلمنا الشرائع والأحكام وجعلنا من أمة القرآن نحمده حمد الشاكرين ونستغفره استغفار التائبين ونسأله من فضله العظيم فهو الجواد الكريم البر الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فرض الزكاة وجعل ثالث أركان الإسلام بعد الصلاة وقبل الصيام لتطهر بها الأموال وتزكى بها القلوب والأبدان وليحصل بها رضا الرحمن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان ذلك أنه شهر الجود والخير والإحسان صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله تعالى وأطيعوه واستفيدوا من رمضان فإنه فرصة للبر والإحسان وقد لا يدركه العبد في قابل الأعوام ويا لسعادة من حضره أجله وهو في علاقته بربه سبحانه على أحسن حال ويا لتعاسة من غرته الأماني والأحلام فقابل ربه سبحانه بشر حال من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. أيها المؤمنون، الزكاة حق الله تعالى في المال وهي جزء واحد من 40 جزءا ولصاحب المال 39 جزءا ولله تعالى جزء واحد ينفق على مصارف الزكاة وهذا الجزء الذي يخرج من المال زكاة له سبب لبركته ونمائه وطهارته كما أنه سبب لتزكية صاحبه من الشح والبخل والإمساك. قال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. والزكاة شرعت في شرائع النبيين من قبلنا كما شرعت الصلاة والصيام والحج. وأخبر الله تعالى عن جملة من الأنبياء في سورة الأنبياء فقال سبحانه: وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، مما يدل على أن الله تعالى قد أوحى للأنبياء عليهم السلام بإيتاء الزكاة وأنها فرض في الشرائع السابقة. وفي إخبار الله تعالى عن إسماعيل عليه السلام مثنيا عليه فقال سبحانه: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وقال إخوة يوسف ليوسف عليه السلام: يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. ولما نجى الله تعالى موسى والمؤمنين معه من فرعون وبطشه وأهلكهم وجنده سار بهم موسى عليه السلام فخالفوا أوامره وعبدوا العجل في غيبته فأخذتهم الرجفة وهي الزلزلة فدعا موسى ربه سبحانه فاستجاب الله تعالى دعاءه وأخبر سبحانه بأن رحمته وسعت كل شيء وأن أهل الزكاة قد كتبت لهم الرحمة. قال تعالى: قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
فتشمل هذه الرحمة من اتقى وآمن وآتى الزكاة من بني إسرائيل قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم. وعيسى عليه السلام لما تكلم في المهد نطق بالزكاة وأخبر أنها وصية الله تعالى إليه فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. ولأهمية الزكاة في الشرائع الربانية، فإن الله تعالى أخذ الميثاق على بني إسرائيل بالإتيان بجملة من الشرائع كان منها الزكاة، ووعدهم بالجنة إن وفوا بميثاقهم وأقاموا شرائعهم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. ولكن أكثر بني إسرائيل نقضوا ميثاقهم وشقوا بأموالهم عن فريضة ربهم سبحانه وتعالى فاستحقوا غضبه ونقمته. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وأثنى الله تعالى على الراسخين في العلم من بني إسرائيل وهم قلة لوفائهم بميثاقهم وإقامتهم شرائعهم وأدائهم زكاة أموالهم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سيؤتيهم أجرا عظيما. فحري بأهل الإيمان أن يسلكوا مسلك الأنبياء وأتباعهم في أداء الزكاة وأن يحذروا من فعل بني إسرائيل حين منعوا الزكاة وقالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. فقال تعالى سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. أيها المؤمنون، أمر الزكاة عند الله تعالى عظيم وشأنها في شريعته كبير، ولذا قال الله تعالى للمشركين فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. وفي آية أخرى فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. وقال سبحانه عن أهل الكتاب وقال سبحانه عن أهل الكتاب وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. وقاتل أبو بكر رضي الله عنه مانع الزكاة وأقره الصحابة رضي الله عنهم على قتالهم، فكان قتالهم مما أجمع عليه الصحابة رضي الله عنهم وهو من سنة الخلفاء الراشدين التي أمرنا باتباعها. وكل ذلك يدل على أهمية الزكاة في دين الله تعالى. والتهاون في أداء الزكاة خطره عظيم وإثمه عظيم ويعذب صاحبه بماله الذي لم يؤدي زكاته. قال تعالى يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وكما يجب أداء الزكاة فإنه يجب التحري في وصولها لمستحقيها. فمن الناس من يدفع الزكاة إلى غير مستحقيها بل يتخلص منها فيدفعها لمن يطلبها فلا تبرأ بها ذمة مخرجيها ولا يتحقق المقصود من فرضها وهو سد حاجات المحتاجين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف.